من أمام المشفى الذي يرقد فيه عمران خان في لاهور ينضم إلينا مراسل الحدث عبد الرحمن المزيني. أهلا يا عبد الرحمن. أولا نريد أن نعرف منك آخر التعليقات الطبية أو التقارير الطبية حول حالة عمران خان، متى مصرح له بالخروج؟ هذا أولا. الأمر الآخر، ما هو المتوقع أو استعدادات أمنية بعد المظاهرات التي سيطلقها أنصار عمران خان؟ نبدأ من هنا من المشفى الذي أقف أمامه. هذا المشفى الذي قام عمران خان ببنائه عبر حملة من التبرعات. الآن هو يرقد في هذا المستشفى. الفريق الطبي لعمران خان قال أنه تجاوز مرحلة الخطر وأن حالته مستقرة. كل من زاره اليوم قال بأن معنوياته مرتفعة للغاية. الفريق الطبي نصح ببقائه تحت العناية لمدة يومين، وبعد يومين سوف يقرر ما إن كان سوف يخرج أم سيبقى